السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. هذا النهار راني في العروبية عند مرت خويا. غادي نديرو فطيره في النار ان شاء الله، على النار وغادي نشاركوها معكم. عندي هنايا شوية ديال الدقيق ديال الفينو، وعندي هذا الدقيق ديال الزرع به بن خالته. وهنا راني خلطت الفينو، الدقيق ديال الفينو مع داك الزرع. وهنا غادي ندير شوية ديال الملحة، غنديرها معكم غير مزروبه، غير في الساع كما يقولوا. وعندي هنا واحد المعلقة ديال الزبدة، عندي المشروب، وعندي هنا الزيت. ما تهضري. وهنا صافي راه حنا درناها في النار، ما قديتش نهضر. ايوا راه حنا اني درتها، شحال اللي درتها معكم غير مزروبه في الساع مع مشى الحال، غادي يوضل المغرب وبغينا نروحو. ايوا هذا مكان بغيت نوري لكم الاجواء ديال النار وديال الخبيز ديال الفطيره في النار على الطاجين على برا. هذا مكان وصافي، بغيت نشارك معكم هاد الحويجات. تبارك الله ما شاء الله كيجيو زوينين، والحوايج ديال النار كيجيو بنان. وهنا رحنا قلبناها. ايوا هذا مكان، هذا هو الجو ديال على برا. في الحق كيجي زوين. غير دابا قلت لها لمرت خويا خصنا نديرو شي فطيره، كانت بغات ديرها على البوطه، انا اللي قلت لها جيبي نديرو النار، قلت لها توحشنا الحوايج ديال النار. ورحنا بغيت نوري لكم هذا الشيء ديال النار وصافي، الاجواء ديال النار، ونتمنى يعجبكم. هذا ما كان اخواتاتي، نتمنى ما تنساونيش باللايكات ديالكم الزوينين وال partage. والسلام عليكم، فيديو جاي ان شاء الله يا ربي.